صباح الخير. طبعا عندي امتحان دور ثاني، اول محطة اليوم ان شاء الله هي الجامعه، نروح نمتحن ورانا نتوكل على الله. اشوفكم الباقي، خلوكم وياي. كملنا الامتحان على خير وبركه، الحمد لله والشكر. نروح نجيب علاوه هسه ونروح نتوكل لشغلنا. وجهتنا هسه المحطة الجاية هي السعدون، معروفة البتاوين. وصلنا للسعدون. هاي الشباب الطيبه، هسه راح نستلم ان شاء الله المطبوعات مالتنا ونروح نتوكل نكمل شغلنا. كملنا من بالمطبعه، ما كملنا، احنا هسه حنرجع لك شوية لان دقائق ان شاء الله ويكملن. وهسه متوجهين لساحه النصر على مود نروح نجيب التغليف من عنده، نكمل التغليف نستلمه، نرجع مرة للمطبعه. okay، عندنا خائبين والمطبعه ضربنا بوري. هذا كان اول فيديو لي بالحساب بهاي الطريقه. ان شاء الله الفيديوهات الجاية بحيل الله راح تكون خارج بغداد، وراح نفتر محافظات العراق ان شاء الله كلها واحدة واحده. هدفي من هاي الفكرة انه اطلع جمال العراق بهاي العدسة او بهاي الكاميرا. راح تشوفون اشياء كلش حلوة واشياء محافظات العراق انتم ما شفتوها. تحياتي لكم.